الشاعر عبد السلام السيد الله يمسيه بالخير احد اعز اصدقائي ونعم نهر الابواء ما شاء الله ما عليكم زود يقول اماني الاوامس الاوامس الامس خانتنا وتي بعثرت في مهب الريح وعيشنا وليا وامي ورتنا واللي من العين كيف يطيح مسكين والشاعر مسعود المعبد يلا يمسيه بالخير يقول لي سفينة في بحر الشوق تاهت عن البا والرما رجعت واحتي بحور والمطر من فوق والشمس غابت ولا طلعت لكن فيه كلام بين ابوي يا حبيبي اي والله طربت انا احنا نحتريك تكمل